شايب الهاص. اقسم بالله اللي لا اله الا هو، هذا انا حالف في المغرب. انت عرضت لي بعنوان ثاني، انت عرضت لي بعنوان ثاني، لا اظل ادعس فيك لين الله لين امشيك سيده، لين اخليك تمشي سيده. بعد طالب مايك، انت وش دخلك طالب مايك؟ خذ هذه ازالة طالب مايك عشان حتى ما تسمع. رسالة خاصة، إضافة، دعوة، إزالة، خذ إزالة. شفت أزلتك يا ما أدري من أنت، عشان ما تطلب مايك ولا تسمع المساحة. وش تبي تطلب مايك؟ تظل واطي وما لك شغل في المشكلة. اطلع من مخي خلاص، رح يلا جوجل عشان حتى المساحة ما تسمعها. واطي. شايف تجنبه همس مساحة أبو تركي، لا سلفت معك ولا شيء، ولا جبت طريق ولا أيات شيء. وش تبي فيني؟ واليوم أنا هذول اللي يرسلون هذول والله العظيم وش تبون يا جماعة؟ خلاص فكوني من الرسائل. ما أشوف، ما أنا إذا انعميت ما أشوف الرسائل، ما عندي نظارة ولا أعرف أقرأ، راح عني لا عاد ترسل لي. فأمس مساحة أبو تركي عبد العزيز المريسل نتناقش موضوع هلالي ونتناقش وطرح عادي وما في شيء. جاء هو يبي يخرب المساحة، ما تكلمنا معه، ما لي شغل فيك. تجي تقول رايك، أنا ما أتدخل برايك، ما لي شغل فيك. تجي توجه بعض مساحات النصراوية ليش يستضيفوني ولا ليش أطلب مايك عندهم، ما لك شغل، ما لك شغل يا نعل، ما لك شغل. نواف العنزي يعطيني مايك بكيفه، مساحته، واطلب مايك ويعطيني، اضيف ما اضيف للمساحه، ما لك شغل. الترياق يعطيني مايك، ما لك شغل. البتار يعطيني مايك، ما لك شغل. اقول رايي في ايات مكان، ما لك شغل. لانك انت نعل تبيني امشي زي اللي يمشون معك الطليان. الطليان حقينك هذول ربيتهم، ما في طلي الا عطيته على راسه، على راسه. ما عندي مشكلة في الطليان. انا طليان اليوم قرب رمضان ذبحوا ثلاجه، اخره يثغي بالثلاجه، وشلنا طليان للضحيه، ما عندي مشكلة. ولا نظرت طليانك اللي ترسلهم علينا. اعقل وعيب عليك واحترم شيبتك، ولا تجي عيال الناس عشان ما يجونك، ولا تقرب للعالم عشان ما حد يقرب لك، لأنك أنت تظل واطي وحقير وسافل ويعني وتربية شارع، عرفت، وقليل أدب وكل شيء. يعني أقدر أقول لك يعني كل شيء فيك مو كويس. يعني تظل أنت كذا، تظل أنت كذا يا شايب الهاص. يعني مستحيل مستحيل واحد يعدلك بعد العمر ذا، بس أنا بعدلك. إذا أنت تربية شارع، أنا أربيك، أربيك من جديد. وفي الشبشب حقت الحمام الزنوبة وأنتم بكرامة، هذا اللي أضرب فيك لين تعقل، لأنك قليل أدب، وقليل الأدب لازم زي كذا، ما غير تنقز على عيال الناس، وما غير كل ما شاف أحد يطلع إشاعات، كذاب وواطي وحقير وتربية شارع. وغلط بيوم من الأيام إني دخلت معك في نقاش، وتمنيت إن الهلال ما يجمعني أنا وياكم مدرج واحد، لأن قسما بالله، قسم لو يا شيخ لا أقطك برا لو أقابلك يا شيخ، أبى أروح أحضر مباريات الهلال عشان أدعس على وجهك، ألقاك أضربك في الشبشب، أربيك هناك في المدرجات. كذاب وواطي وحقير وسافل، لا تستحي تطلع إشاعات على العالم. كل ما حد جاء، كل ما طلع من مساحة غلطت على عرضك. والله يا الشايب لو إني غلطان على عرضك إني في السجن، أعرفك حقير وواطي. والله اني الحين اكل عدس يا كذاب يا واطي، واتحداك تطلع لي اللي اخطيت عليك في عرضك. نحترم، حنا عندنا اعراض ترى، وامي ما ربتني على كذا. انا الشايب الله يرحمه ما شفته، ربتني امي وخالي ربوني، ما ربوني على كذا. واعتز ولا غلط على اعراض الناس، وطول عمري في المساحات ما غلط من اول مرة ولا عاشر مرة لين يطفح الكيل. وكم جاني غلط وعديته، وكم جتني اساءة وعديتها، وكم جتني كذا وعديها. لاني اعطي خويي اليوم ضغطه مرتفع، اليوم متنرفز، اليوم زعلان من الدوام، اليوم زحمة الرياض ازعجته، يعني احط الخويي احتمالات. ولكن اذا شفت الرجال كذا كذا ملزم ملزم، لا اجلده وغلط عليه واصير اوطى منه. تفهم؟ والله يا الشايب يا نعل. هلا والله يا اخي، انا استحي والله، الرجال هذا قسم بالله استحي منه كبير، والله اني استحي منك يا كبير، انت من الناس والله العظيم اللي اعتز فيه. بس ترى الموضوع مالك شغل فيه يا كبير. سم يا كبير. ياسر انت وش فيك، صاحي ولا مجنون ولا مريض ولا وش فيك؟ وش الالفاظ هذه؟ ترى ما سمعناها منك. ركد يا رجال، وش الكلام هذا قاعد تقوله؟ بالله من جدك انت تكلم هذا، لا تحسب ان الكلام هذا والله انت تحسب انه رجوله، ما هو برجوله والله يا ياسر، وانه ما اخذ عليك قبل الاخرين. ادري والله، واطي كذا وش ذا الكلام؟ والله الكلام ذا ما ينقال للرجال. يا كبير يا كبير، حدوك انك تتلفظ يا اخوي. ما حد حدك، ما حد قال لك شيء ولا حد تعرض لك، انت قل رايك وما عليك من الناس. انت شفت الناس اللي عززوا، والله اللي يعززون لك هذال انه ما يشيل عنك ولا يطلعك من غرفة. انت قاعد تعرض للناس بكلام بذي، كلام ما ينقال، يحاسب عليه القانون. بعدين الرجال بينك وبينه مشكلة، روح يا اخي للدوائر الحكومية تحاكم انت وياه، اما تفتح مساحة وتقعد تتكلم كلام يا اخي، خل منطقك منطق صاحي، اما تكلم كلام من كذا على رجال والله العظيم انه منقوص عليك وانه نقص فيك في نفسك انت. شكرا يا والله انه نقص يا ياسر، وانه نقص عليك انت. شكرا يا كبير، انا قلت لك احترمك وأعطيتك يا رجال. قفل مساحتك، وهالكلام اللي تقوله مو من صالحك. ابشر والله مو من صالحك. ابشر على هالخشب. انت قاعد تتهكم على الرجال وتتكلم كلام ما يقولونه حتى الورعان اللي في الشوارع. لا لا، بنزل زي تربيته. ما فيها تربيه يا رجال، وش التربية هذه؟ تربيتك يعني انت الزينة دي؟ انت شايف تربيتك هذه زينة؟ هو تربيه شارع وانا نزلت يا رجال. لا لا لا، عيب يقال للرجال تربيه شارع، عيب. ان كانك تعرف العيب، والله انه عيب ان كانك تعرف العيب. لا تربيه انه يقال للرجال تربيه. شوف، رغم اني اسمعني، رغم اني اختلف معه ولا يطيقني ولا اطيقه، لكن والله انه عيب انك تقول الكلام ذا للرجال تربيه شارع. هذه معناتها انه ما هو بولد امه وابوه، هذه يحاسب عليها القانون. انت ما تدري وش قاعد تقول. لا اسمعني، لا لا لا، اسمع، الرجال ما هي بتربيه شارع يا ياسر. اعطيتك مايك احترمك، تقدر تنزل. انا انصحك لانك قاعد غادي رايح لك في ديرة ما هي بلك. مشكلة مو مشكلة، انا غادي وضارب لي جاده، لا ما اطلب يا رجال، اقسم بالله ان كلامك ذا انه مو بكلام ريجي. طلبت كفالة لا حد قفل يا قفل مساحتك ابرك لك. ابشر ابشر، انا طالب قفل مساحتك، والكلام اللي تقوله والله ما هو بطيب. ابشر يا كبير، يلا قفلها بالله، يفكنا من الكلام والكلام اللي ما له دنع، والله ما له سنة. بس انت تنزل وابشر. انا بنزل وانا قلت اللي عندي، ما علي من احد، لكن انا طلعت وخذت جراء اني اعلمك انك غادي. ابشر. من زمان وانت غادي، لكن الان انصحك نصيحة اخوك، قفل، مهم مرجله، والله مهم مرجله، ولا حد قادر ينفعك. ابشر. كلام فاضي ما له داعي. ابشر يا كبير. انا اذا كان لي تقدير قفل مساحتك هذه. ابشر. تقدير، اذا في تقدير قفل. ابشر يا كبير. خلاص قفل، يلا قفل، توكل على الله وقفل، العن الشيطان. زين والله ما هو مصالح. انا طلبتك يعني قدام هالريجي، قول بسم الله وقفل. بقفل، بقول كلمتين واقفل، انزل. لا تقول ولا شيء، ولا تقول ولا شيء. لا يا طلبتك، لا طلبتك علشان نعرف. طلبت. احترمتك وعطيتك مايك لان بيني وبينك تقدير. قدرني يا اخي، تقدير ما في، انا تقدير خلاص قفل يا كبير. ما هو انا لو داري انا تقدير، بس والله انا تقدير، ابغى لك الخير. ادري قفل. ادري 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 يا كبير، بس انا ما ابغى ما نفسي. ابغاك تروح في منحى مالك داعي، اشوفك ابشر متوتر يا واشوف كبير، انا وضعك ما ابي متوتر. النفس ما الخير. له داعي. الخير انا ما ابي النفس الخير، ممكن تنزل كبير؟ طلب وش ما طلب بالخير زي لك ما طيب طلبت يا اخي، كم ما تبي زي ما نفسك الخير يا طلبتني رجال؟ بالخاص. والله اني ناصح لك، ادري والله والله اني ناصح لك. ادري يا اول كبير، شيء سيئات عليك، ثاني شيء مالك مصلوح. ادري خلاص، ممكن زي ما قدرتك واعطيتك مايك ممكن تقدرني. بد انا بقدرك وبطلع من ذا المساحة، حتى ما ابي اسمع كلامك ذا. ابشر ابشر مع ابشر السلامة. حبيبي. ويظل النعل شايب الهاص نعل حمام، يعني نعل حمام ينداس في المساحات دوس. انا بالنسبة لي اشوفه نعل حمام لا يكثر، زنوبه وانتم كرامة، زنوبه حمام، تبي تحطها حمام بيت حمام مسجد، واذا خلصت منها تقطها بالزباله. وحتى من الزنوبات اللي هو القديمة ذيك اللي يجي سلكها اخضر، الربطه حقتها خضراء، هذا هو يعني ما يتعدى كذا. انا اشوفك كذا، تبي تجي علي وتتكلم علي اظل ادعس فيك، اظل ادعس فيك. انا لما اقول تربيه شارع، تربيه شارع، تربيه الشارع معروفة يعني، قذرة، هو قذر يجي يضحك على اهل العالم بيتين قران وبيتين شعر ويصدقونه. انا ما اصدقك، لانك انت يوم تقرا القران ما تتعلم الاساءة والغلط، وتجي تغلط على عيال الناس وما تبيهم يغلطون عليك. ترى انا عيال ناس، مو بس انت ولد ناس، احنا عيال ناس ونوطى عليك، ما نراك شيء ولا نعبرك ولا حنا اقول رايي ولا لك شغل برايي يا حبيبي، ما لك شغل. ولما تجي تبي توجه بعض المساحات النصراويه لا يعطوني مايك، ما يتوجهون، لا نواف العنزي ولا ابو فاطمة ولا الترياق ولا ابو تركي عبد العزيز مريسل ولا. واذا قلت لابو تركي استاذ ابو تركي وش فيها؟ واذا قلت لعبد العزيز استاذ ابو تركي ما فيها شيء، ترى ما تنقص مني، احترم الرجال وقدره. اذا انت ما تحترم وما تعرف علوم الرجاجيل انا اعلمك اياها، انا اعلمك اياها، لانك تربيه شارع، اهلك ربوك احسن تربيه، بس انت ربيت مع الشارع، مع الداشر فلان الداشر محمد والداشر عبد الله، وهذا انت، وتظل واطي وانا اعلمك. اذا تبي تصير واطي انا اوطى منك، اذا تبي تصير حقير انا بصير احقر منك، اذا تبيها مرجله انا ارجل منك، وانا عارف انك من وراء المايك، لو تقابلني وجه لوجه ادعس على وجهك. ما يا ولد انا عارف اللي ناطح ورا المايك مو رجل، مو رجل. ما عمري ناطحت ورا المايك على 4 سنين اساءات، ما عمري ناطحت بالمايك، لان المايك عارف اللي من ورا المايك ما يسوي شيء. قابلني وجه لوجه وشوف، شوف وش يسوي فيك. الرابطة حقت شعري بربطك فيها وادعس على وجهك ولا اراك شيء يا حقير. تتلفظ علي؟ من انت؟ من انت يا شايب الهاص عشان تتلفظ علي؟ امعه من امعات، نكره من نكرات المساحات، نكره من نكرات المساحات. ما اراك شيء ولا اشوفك شيء، اشوفك نكره. تعرف النكرة؟ نكره من نكرات المساحات. بس حرام اني انا وياك مرتبطين بنفس الهلال، بس هذا الفرق. انا وياك هذا اللي قاهرني. ولو يعني كذا القى نادي ثاني يضفني رحت، بس ما اقدر، هلالي. انت شوف لك نادي، رح للاهلي يا اخي، ارجع لاصلك الاهلي، ارجع لناديك وفكنا من شرك. لا فلان يعطيه مايك وفلان ما لك شغل. واذا حطوني مايكات اطلب مايك عند العيال ويعطوني، يحترموني ويقدروني، لا اسقط على اندية ولا اسب احد ولا شيء. لو اني ماني محترم ما حد عطاني مايك، ولكن انت بذيء. اكثر المساحات النصراويه ما يعطونك مايك لانك بذيء، وتظل بذيء ولسانك وسخ، عشان كذا ما يعطونك مايك، يعرفونك. حنا ما حنا زيك، ولاني من اللي يمشون وراك الطليان حقينك، ولا تقدر تمشيني، ولا عمري ارسلت لمريسل قلت له تكفى مايك ولا عطني مايك. ابو تركي يعطيني مايك، من اطلب مايك يعطيني، ما يحتاج ارسل له بالخاص ولا يحتاج. احترام وتقدير، ويعرف اني ما اخطي على الاندية. وامس ابو تركي انا مساحته ما اخطيت، حتى انت يوم جيت سولفت ما تعرضت لك ولا جبت طريق، لان ما لي شغل فيك. قل رايك بكيفك، انت تشوف الهلال كويس يا اخي بكيفك، مشكلتك. تفهم يا غبي يا الشايب؟ قليل ادب، تربيه شوارع، قسم بالله. بني انزل معي لتربية الشوارع، انزل معك لتربية الشوارع ولا اراك شيء. انا ما افتح مساحة، والحين حاولت ارسل لك الرابط لقيتك مبلكني. ادري انك مع المختفين، تعال وخذ مايك، هذا اللي اجلد فيك بالمساحه لين اربيك. كل ما تكلم نقز بحلق انا هالشايب العايب قليل الادب. شكرا لكم، انا قلت اللي بخاطري وقلت اللي عندي. مساحتك ترى جتني مقاطعها، اذا انت ما انت مسجلها ترى في ناس تسجل مساحات وترسل، ولما تخطي على عيال الناس ترى عيال العجز يعجزون يا شايب الهاص. انا زي ما حطيت العنوان، النعل وشايب الهاص وجهان لعملة واحدة. انت نعل وتظل نعل، ما هراك شيء. اعقل وخلك رجال، لا صيغ تربيتك من جديد، وما عندي مشكلة، ترى ربي شايب، انا اربيك ما عندي مشكلة، لان يمكن تربيت بالشارع انت اكثر شيء، انا اربيك. واطي، ما تواجه الرجاجيل، ما تقدر تواجه الرجاجيل، تفتح مساحة ومبلكني، تجيني المقاطع، ترى الدبابات واجد واللي يسجلون واجد، فخلك عاقل عاقل، تجيني اجيك، اطلع عن مساحة، تطلع انت ولا اطلع انا، ما لي شغل فيك يا اخي، ما كلمتك. اليوم مساحة البتار انا ما شفتك على المايك ولا شفتك مع المستمعين، جالس متخفي تحت، تكلمنا عن الهلال، رحت فتحت فيني مساحة، ما تكلمت فيك يا أخي. روح افتح مساحة وقل الهلال أفضل فريق بكيفك، قل الهلال ما عنده أخطاء بكيفك، قل ما في مستوى اللعيبة هابط بكيفك. أنا من وجهة نظري عطيت وجهة نظري، هبوط ببعض مستويات اللعيبة، تشتت في البيانات، تضارب البيانات لا تجلب البطولات. أنا انتقدت الكلام هذا، لا انتقدتك ولا جيتك ولا كلمتك. وإذا مساحة البتار تقول مساحة ناشئة، أنا أعتز بيت مساحة أطلع فيها، ترى ما يهمني العدد. وإذا البتار ما عنده عدد أنا ما عندي مشكلة، هذه مساحته وأطلع عنده، أحترمه وأقدره، ورجال يحترمني ويقدرني، ما شفت منه شيء. موجه المساحات الهلالية وتبي توجه المساحات النصراوية لا يعطوني مايك، ما أعتقد يعني يسمعون كلامك. ما أعتقد يعني أبو فاطمة ونواف العنزي والبتار وعبد العزيز مريسل، ما أتوقع يعني يبون يسمعون كلامك وما يعطوني مايك، لأني ما أخطي، أنا ماني بذيء لسان زيك، ماني كذاب أجي أقرأ لي آيتين قرآن والحقها ببيتين شعر ويلا وسلام عليكم. اقرأ القرآن، أنت تقرأ قرآن ما تشوف فيه، ما تتعلم من القرآن، ولا بس حافظ آيات كذا وما تعرف معانيها ولا تعرف تفسيرها ولا شيء، بس تقولها وتمشي زي بيت الشعر تقوله وتمشي. إذا أنت حافظ قرآن وتقرأ قرآن، تعلم من اللي تقراه أنك لا تخطي على أحد ولا تكذب على أحد، لأنك كذاب. ودائما أنت إذا اختلفت مع الواحد تكذب عليه كذب، أقسم بالله اختلف مع ناس قبلي، يعني قبلي أنا أقسم بالله يكذب عليهم عينك عينك، وأنا أشوفه كذب عينك عينك. ويلزق بهم اشاعات عينك عينك. والعالمية okay، الطليان اللي معك هذولا انا ما ناظرهم شيء. لما تقول يطلب مايك عندي، يطلب مساحة هلاليه عادي، اكيد بطلب فيها. تقول محمد العبد الله يقول لا تعطيه، واعطيه مايك عشان واذا كذا خليت. ترى وليد القحطاني انا ما راه شيء، ورع هذا من ورعانك، ولا عمري وليد ما اراه شيء، ما اراه شيء. حتى لما يغلط امشي واخليه، لاني عارف انه ورع من ورعانك، يعني ما ناظر له شيء. انا اذا بغيت اضرب اضربك انت، اضرب الكبير شايب الهاص. اقسم بالله اللي لا اله الا هو، هذا انا حالف في المغرب، انت عرضت لي بعنوان ثاني، انت عرضت لي بعنوان ثاني، لا اظل ادعس فيك لين الله لين امشيك سيده، لين اخليك تمشي سيده. بعد طالب مايك، انت وش دخلك طالب مايك؟ خذ هذه ازالة طالب مايك عشان حتى ما تسمع. رسالة خاصة، إضافة، دعوة، إزالة، خذ إزالة. شفت أزلتك يا ما أدري من أنت، عشان ما تطلب مايك ولا تسمع المساحة. وش تبي تطلب مايك؟ تظل واطي وما لك شغل في المشكلة. اطلع من مخي خلاص، رح يلا جوجل، عشان حتى المساحة ما تسمعها. واطي. شايب تجنبه همس مساحة أبو تركي، لا سلفت معك ولا شيء، ولا جبت طريق ولا أيات شيء. وش تبي فيني؟ واليوم أنا هذول اللي يرسلون هذول والله العظيم وش تبون يا جماعة؟ خلاص فكوني من الرسائل. ما أشوف، ما أنا إذا انعميت ما أشوف الرسائل، ما عندي نظارة ولا أعرف أقرأ، راح عني، لا عاد ترسل لي. فأمس مساحة أبو تركي عبد العزيز المريسل نتناقش موضوع هلالي ونتناقش وطرح عادي وما في شيء. جاء هو يبي يخرب المساحة، ما تكلمنا معه، ما لي شغل فيك. تجي تقول رايك، أنا ما أتدخل برايك، ما لي شغل فيك. تجي توجه بعض مساحات النصراوية ليش يستضيفوني ولا ليش أطلب مايك عندهم، ما لك شغل، ما لك شغل يا نعل، ما لك شغل. نواف العنزي يعطيني مايك بكيفه، مساحته، واطلب مايك ويعطيني، اضيف ما اضيف للمساحه، ما لك شغل. الترياق يعطيني مايك، ما لك شغل. البتار يعطيني مايك، ما لك شغل. اقول رايي في ايات مكان، ما لك شغل. لانك انت نعل تبيني امشي زي اللي يمشون معك الطليان. الطليان حقينك هذولا ربيتهم، ما في طلي اللي اعطيته على راسه، على راسه. ما عندي مشكلة في الطليان. انا طليان اليوم قرب رمضان ذبحوا ثلاجه، اخره يثغي بالثلاجه، وشلنا طليان للضحيه، ما عندي مشكلة. ولا نظرت طليانك اللي ترسلهم علينا. اعقل وعيب عليك واحترم شيبتك، ولا تجي عيال الناس عشان ما يجونك، ولا تقرب للعالم عشان ما حد يقرب لك، لأنك أنت تظل واطي وحقير وسافل ويعني وتربية شارع، عرفت، وقليل أدب وكل شيء. يعني أقدر أقول لك يعني كل شيء فيك مو كويس. يعني تظل أنت كذا، تظل أنت كذا يا شايب الهاص. يعني مستحيل مستحيل واحد يعدلك بعد العمر ذا، بس أنا بعدلك. إذا أنت تربية شارع، أنا أربيك من جديد. وفي الشبشب حقت الحمام الزنوبة وأنتم بكرامة، هذا اللي أضرب فيك لين تعقل، لأنك قليل أدب، وقليل الأدب لازم زي كذا، ما غير تنقز على عيال الناس، وما غير كل ما شاف أحد يطلع إشاعات، كذاب وواطي وحقير وتربية شارع. وغلط بيوم من الايام اني دخلت معك في نقاش، وتمنيت ان الهلال ما يجمعني انا وياكم مدرج واحد، لان قسما بالله لو يا شيخ لا اقطك برا لو اقابلك يا شيخ، ابى اروح احضر مباريات الهلال عشان ادعس على وجهك، القاك اضربك في الشبشب، اربيك هناك في المدرجات. كذاب وواطي وحقير وسافل، لا تستحي تطلع اشاعات على العالم. كل ما حد جاء، كل ما طلع من مساحة غلطت على عرضك. والله يا الشايب لو اني غلطان على عرضك اني في السجن، اعرفك حقير وواطي. والله اني الحين اكل عدس يا كذاب يا واطي، واتحداك تطلع لي اللي اخطيت عليك في عرضك. نحترم، حنا عندنا اعراض ترى، وامي ما ربتني على كذا. انا الشايب الله يرحمه ما شفته، ربتني امي وخالي ربوني، ما ربوني على كذا. واعتز ولا غلط على اعراض الناس، وطول عمري في المساحات ما غلط من اول مرة ولا عاشر مرة لين يطفح الكيل. وكم جاني غلط وعديته، وكم جتني اساءة وعديتها، وكم جتني كذا وعديها، لاني اعطي خويي اليوم ضغطه مرتفع، اليوم متنرفز، اليوم زعلان من الدوام، اليوم زحمة الرياض ازعجته، يعني احط الخويي احتمالات. ولكن اذا شفت الرجال كذا كذا ملزم لا اجلده وغلط عليه واصير اوطى منه. تفهم؟ والله يا الشايب يا نعل. هلا والله يا اخي، انا استحي والله، الرجال هذا قسم بالله استحي منه كبير، والله اني استحي منك يا كبير، انت من الناس والله العظيم اللي اعتز فيه، بس ترى الموضوع مالك شغل فيه يا كبير. سم يا كبير. ياسر انت وش فيك، صاحي ولا مجنون ولا مريض ولا وش فيك؟ وش الالفاظ هذه؟ ترى ما سمعناها منك. ركد يا رجال، وش الكلام هذا قاعد تقوله؟ بالله من جدك انت تكلم هذا؟ لا تحسب ان الكلام هذا والله انت تحسب انه رجوله؟ ما هو برجوله والله يا ياسر، وانه ما اخذ عليك قبل الاخرين. ادري والله، واطي كذا وش ذا الكلام؟ والله الكلام ذا ما ينقال للرجال يا كبير، يا كبير حدوك انك تتلفظ يا اخوي. ما حد حدك، ما حد قال لك شيء ولا حتى عرضك، انت قل رايك وما عليك من الناس. انت شفت الناس اللي عززوا، والله اللي يعززون لك هذول انه ما يشيل عنك ولا يطلعك من غرفة. انت قاعد تعرض للناس بكلام بذي، كلام ما ينقال، يحاسب عليه القانون. بعدين الرجال بينك وبينه مشكلة، روح يا اخي للدوائر الحكومية تحاكم انت وياه، اما تفتح مساحة وتقعد تتكلم كلام يا اخي خل منطقك منطق صاحي، اما تكلم كلام من كذا على الرجال والله العظيم انه منقوص عليك وانه نقص فيك في نفسك انت. شكرا يا والله انه نقص يا ياسر، وانه نقص عليك انت. شكرا يا كبير، انا قلت لك احترمك وأعطيتك يا رجال. قفل مساحتك، وهالكلام اللي تقوله مو من صالحك. ابشر والله مو من صالحك. ابشر على هالخشب. انت قاعد تتهكم على الرجال وتتكلم كلام ما يقولونه حتى الورعان اللي في الشوارع. لا لا، بنزل زي تربيته. ما فيها تربيه يا رجال، وش التربية هذه؟ تربيتك يعني انت الزينة دي؟ انت شايف تربيتك هذه زينة؟ هو تربيه شارع وانا نزلت يا رجال. لا لا لا، عيب يقال الرجال تربيه شارع، عيب. ان كانك تعرف العيب، والله انه عيب ان كانك تعرف العيب. لا تربيه انه يقال للرجال تربيه. شوف، رغم اني اسمعني، رغم اني اختلف معه ولا يطيقني ولا اطيقه، لكن والله انه عيب انك تقول الكلام ذا للرجال تربيه شارع. هذه معناتها انه ما هو بولد امه وابوه، هذه يحاسب عليها القانون. انت ما تدري وش قاعد تقول. لا اسمعني، لا لا لا، اسمع، الرجال ما هي بتربيه شارع يا ياسر. اعطيتك مايك احترمك، تقدر تنزل. انا انصحك لانك قاعد غادي رايح لك في ديرة ما هي مشكلة، مو مشكلة، انا غادي وضارب لي جاده، لا ما اطلب يا رجال، اقسم بالله ان كلامك ذا انه مو بكلام رجال. طلبت كفالة لحد قفل يا قفل مساحتك ابرك لك. ابشر ابشر، انا طالب قفل مساحتك، والكلام اللي تقوله والله ما هو بطيب. ابشر يا كبير، يلا قفلها بالله، يفكنا من الكلام والكلام اللي ما له دنع، والله ما له سنة. بس انت تنزل وابشر. انا بنزل وانا قلت اللي عندي، ما علي من احد، لكن انا طلعت وخذت جراء اني اعلمك انك غادي. ابشر. من زمان وانت غادي، لكن الان انصحك نصيحة اخوه، قفل، مين مرجله والله، مين ابشر. مرجله ولا حد قادر ينفعك. ابشر. كلام فاضي ما له داعي. ابشر يا كبير. انا اذا كان لي تقدير قفل مساحتك هذه. ابشر. تقدير، اذا في تقدير قفل. ابشر يا كبير. خلاص قفل، يلا قفل، توكل على الله وقفل، العن الشيطان. زين. والله ما هو من صالح. انا طلبتك يعني قدام هالريجي، قول بسم الله وقفل. بقفل، بقول كلمتين واقفل، انزل. لا بس. تقول ولا شيء، ولا تقول ولا شيء. لا يا طلبتك، لا طلبتك علشان نعرف. طلبت. احترمتك وعطيتك مايك لان بيني وبينك تقدير. لا. قدرني يا اخي، تقدير ما في، انا تقدير خلاص قفل. يا كبير. ما هو ميب. انا لو داري انا تقدير بس والله انا تقدير، ابغى لك الخير. ادري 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 يا كبير، بس انا ما ابغى ما ابغاك تروح في منحى مالك داعي، اشوفك متوتر واشوف وضعك متوتر. ما له داعي. الخير انا ما بين نفس الخير، ممكن تنزل كبير؟ وش ما بالخير لك؟ طيب يا اخي، كم ما تبي نفسك الخير يا رجال؟ خاص. والله اني ناصح لك. ادري. والله اني ناصح لك. ادري يا اول شيء سيئات عليك، ثاني شيء مالك مصلوح. ادري خلاص، ممكن زي ما قدرتك واعطيتك مايك ممكن تقدرني. بس انا بقدرك وبطلع من المساحة، حتى ما ابي اسمع كلامك ذا. ابشر ابشر. مع السلامة حبيبي. ويظل النعل شايب الهاص نعل حمام، يعني نعل حمام ينداس في المساحات دوس. أنا بالنسبة لي أشوفه نعل حمام لا يكثر، زنوبة وأنتم كرامة، زنوبة حمام تبي تحطها حمام بيت، حمام مسجد، وإذا خلصت منها تقطها بالزبالة. وحتى من الزنوبات اللي هو القديمة ذيك اللي يجي سلكها أخضر، الربطة حقتها خضر، هذا هو يعني ما يتعدى كذا. أنا أشوفك كذا، تبي تجي علي وتتكلم علي أظل أدعس فيك، أظل أدعس فيك. أنا لما أقول تربية شارع، تربية شارع، تربية الشارع معروفة يعني قذرة، هو قذر يجي يضحك على أهل العالم بيتين قرآن وبيتين شعر ويصدقونه. أنا ما صدقك، لأنك أنت يوم تقرأ القرآن ما تتعلم الإساءة والغلط وتجي تغلط على عيال الناس ومتبيهم يغلطون عليك. ترانا عيال ناس، مو بس أنت ولد ناس، حنا عيال ناس ونوطى عليك، ما نراك شيء ولا نعبرك ولا حنا أقول رايي ولا لك شغل برايي يا حبيبي، ما لك شغل. ولما تجي تبي توجه بعض المساحات النصراوية لا يعطوني مايك، ما يتوجهون، لا نواف العنزي ولا أبو فاطمة ولا الترياق ولا أبو تركي عبد العزيز مريسل ولا. وإذا قلت لأبو تركي أستاذ أبو تركي وش فيها؟ وإذا قلت لعبد العزيز أستاذ أبو تركي ما فيها شيء، ترى ما تنقص مني، احترم الرجال وقدره. إذا أنت ما تحترم وما تعرف علوم الرجاجيل أنا أعلمك إياها، أنا أعلمك إياها، لأنك تربية شارع، أهلك ربوك أحسن تربية، بس أنت ربيت مع الشارع، مع الداشر فلان الداشر محمد والداشر عبد الله، وهذا أنت، وتظل واطي وأنا أعلمك. إذا تبي تصير واطي أنا أوطى منك، إذا تبي تصير حقير أنا بصير أحقر منك، إذا تبيها مرجل أنا أرجل منك، وأنا عارف إنك من وراء المايك، لو تقابلني وجه الوجه أدعس على وجهك. ما يا ولد أنا عارف اللي ناطح وراء المايك مو رجل، مو رجل. ما عمري ناطحت وراء المايك على 4 سنين إساءات، ما عمري ناطحت بالمايك، لأن المايك عارف اللي من وراء المايك ما يسوي شيء. قابلني وجه الوجه وشوف، شوف وش يسوي فيك. الرابطة حقت شعري بربطك فيها وادعس على وجهك ولا أراك شيء يا حقير. تتلفظ علي؟ من أنت؟ من أنت يا شايب الهاص عشان تتلفظ علي؟ أمعة من أمعات، نكرة من نكرات المساحات، نكرة من نكرات المساحات. ما أراك شيء ولا أشوفك شيء، أشوفك نكرة. تعرف النكرة؟ نكرة من نكرات المساحات. بس حرام أني أنا وياك مرتبطين بنفس الهلال، بس هذا الفرق. أنا وياك هذا اللي قاهرني. ولو يعني كذا ألقى نادي ثاني يضفني رحت، بس ما أقدر، هلالي. انت شوف لك نادي، روح للاهلي يا اخي، ارجع لاصلك الاهلي، ارجع لناديك وفكنا من شرك. لا فلان يعطيه مايك وفلان ما لك شغل. واذا حطوني مايكات اطلب مايك عند العيال ويعطوني، يحترموني ويقدروني، لا اسقط على اندية ولا اسب احد ولا شيء. لو اني ماني محترم ما حد عطاني مايك، ولكن انت بذيء. اكثر مساحات النصراويه ما يعطونك مايك لانك بذيء، وتظل بذيء ولسانك وسخ، عشان كذا ما يعطونك مايك، يعرفونك. احنا ما حنا زيك، ولاني من اللي يمشون وراك الطليان حقينك، ولا تقدر تمشيني، ولا عمري ارسلت لمريسل قلت له تكفى مايك ولا عطني مايك. هبو تركي يعطيني مايك، من اطلب مايك يعطيني، ما يحتاج ارسل له بالخاص ولا يحتاج. احترام وتقدير، ويعرف اني ما اخطي على اندي. وامس ابو تركي انا مساحته ما اخطيت، حتى انت يوم جيت سولفت ما تعرضت لك ولا جبت طريق، لان ما لي شغل فيك. قل رايك بكيفك، انت تشوف الهلال كويس يا اخي بكيفك، مشكلتك. تفهم يا غبي يا الشايب؟ قليل أدب، تربية شوارع، قسم بالله. بيني أنزل معي لتربية الشوارع، أنزل معك لتربية الشوارع ولا أراك شيء. أنا ما أفتح مساحة، والحين حاولت أرسل لك الرابط لقيتك مبلكني، أدري إنك مع المختفين، تعال وخذ مايك، هذا اللي أجلد فيك بالمساحة لين أربيك. كل ما تكلم نقز بحلقنا هالشايب العايب قليل الأدب. شكرا لكم، أنا قلت اللي بخاطري وقلت اللي عندي. مساحتك ترى جتني مقاطعها، إذا أنت ما أنت مسجلها ترى في ناس تسجل مساحات وترسل، ولما تخطي على عيال الناس ترى عيال العجز يعجزون يا شايب الهاص. أنا زي ما حطيت العنوان، النعل وشايب الهاص وجهان لعملة واحدة. أنت نعل وتظل نعل، ما هراك شيء. اعقل وخلك رجال، لا صيغ تربيتك من جديد، وما عندي مشكلة، ترى ربي شايب، أنا أربيك ما عندي مشكلة، لأن يمكن تربيت بالشارع أنت أكثر شيء، أنا أربيك. واطي، ما تواجه الرجاجيل، ما تقدر تواجه الرجاجيل، تفتح مساحة ومبلكني، تجيني المقاطع، ترى الدبابات واجد واللي يسجلون واجد، فخلك عاقل عاقل، تجيني أجيك، أطلع عن مساحة، تطلع أنت ولا أطلع أنا، ما لي شغل فيك يا أخي، ما كلمتك. اليوم مساحة البتار أنا ما شفتك على المايك ولا شفتك مع المستمعين، جالس متخفي تحت، تكلمنا عن الهلال، رحت فتحت فيني مساحة، ما تكلمت فيك يا أخي. روح افتح مساحة وقل الهلال أفضل فريق بكيفك، قل الهلال ما عنده أخطاء بكيفك، قل ما في مستوى اللعيبة هابط بكيفك. أنا من وجهة نظري عطيت وجهة نظري، هبوط ببعض مستويات اللعيبة، التشتت في البيانات، تضارب البيانات لا تجلب البطولات. أنا انتقدت الكلام هذا، لا انتقدتك ولا جيتك ولا كلمتك. وإذا مساحة البتار تقول مساحة ناشئة، أنا أعتز بيت مساحة أطلع فيها، ترى ما يهمني العدد. وإذا البتار ما عنده عدد أنا ما عندي مشكلة، هذه مساحته وأطلع عنده، أحترمه وأقدره، ورجال يحترمني ويقدرني، ما شفت منه شيء. موجه المساحات الهلالية وتبي توجه المساحات النصراوية لا يعطوني مايك، ما أعتقد يعني يسمعون كلامك. ما أعتقد يعني أبو فاطمة ونواف العنزي والبتار وعبد العزيز مريسل، ما أتوقع يعني يبون يسمعون كلامك وما يعطوني مايك، لأني ما أخطي، أنا ماني بذيء لسان زيك. ماني كذاب، اجي اقرا لي ايتين قران والحقها ببيتين شعر ويلا وسلام عليكم. اقرا القران، انت تقرا قران ما تشوف فيه، ما تتعلم من القران، ولا بس حافظ ايات كذا وما تعرف معانيها ولا تعرف تفسيرها ولا شيء، بس تقولها وتمشي زي بيت الشعر تقوله وتمشي. اذا انت حافظ قران وتقرا قران، تعلم من اللي تقراه انك لا تخطي على احد ولا تكذب على احد، لانك كذاب. ودائما انت اذا اختلفت مع الواحد تكذب عليه كذب، اقسم بالله اختلف مع ناس قبلي، يعني قبلي انا اقسم بالله يكذب عليهم عينك عينك، وانا اشوفه كذب عينك عينك، ويلزق بهم اشاعات عينك عينك. والعالمية okay، الطليان اللي معك هذولا انا ما ناظرهم شيء. لما تقول يطلب مايك عندي، يطلب مساحة هلاليه عادي، اكيد بطلب فيها. تقول محمد العبد الله يقول لا تعطيه، واعطيه مايك عشان واذا كذا خليت. ترى وليد القحطاني انا ما راه شيء، ورع هذا من ورعانك، ولا عمري وليد ما اراه شيء، ما اراه شيء. حتى لما يغلط امشي واخليه، لاني عارف انه ورع من ورعانك، يعني ما ناظر له شيء. انا اذا بغيت اضرب اضربك انت، اضرب الكبير.